اخواتي، مرحبا بكم في قناتي اللي قناتكم دائما شي وتالا. تتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيدة وبتمام الحال. هاد ال madeleines ما غاديش تعكزوا كاع عليهم، ديريهم ساهلين ساهلين، كلشي تيتخلط دفعه واحده. نتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا في les commentaires. عرفتي راه تيجيو خطيرين خطيرين والروعه روعه روعه وساهلين وتيحمروا حتى الوجه ولوليداتكم كذلك. ان شاء الله غادي تبقاو معايا في المقادير والطريقه. نبداو على بركة الله. عندي هنايا واحد جوج كيسان ديال الدقيق، دقيق الحلويات، بعبر عنبه، ضروري يتنخلو. هذا هو الكاس الثاني. عندي هنا واحد الكيس الحلويات من فئة 8 غرام، ضروري حتى هي نغربلوها. باش نتيقنوا بان ما كاينش شي تكتلات. درت هنايا معلقه صغيرة نتاع الملحة ما تصورات لياش. ونص ملعقة نتاع البزار الفلفل الاسود. ضفت هنا واحد المعلقة ديال الزعتر كما تشوفوا. الزعتر راه راني ما طحنتوش، راني غير حكيتو مزيان في يدي هكايا كما تشوفوا. عندي 3 البيضات نضيفهم كاملين ان شاء الله. كاس ما عامرش نتاع، المهم انا خدمت العنبه غادي تعبروا به جميع العبارات. كاس ما عامرش، المهم نقص من واحد الصبع هكاك ما عامرش نتاع ما بين الزبدة والزيت. ممكن تستعملوا حتى الزيت الزيتون. نضيف نصف كاس ديال الحليب كما تشوفوا. المهم الكاس واحد عبرت به جميع مقادير. غادي نخلطو كلشي غير بالفوي اليدوي ديال اليد. ان شاء الله كلشي ينوض يديرها ساهله ما فيها حتى شي تعب. تمزجوا فيها حتى تتحسوا بالمكونات كلها اندمجات. شفتوا هذا هو الخليط، هذا هو القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه. الخليط كما تشوفوا القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه. صافي غادي نضيف الخضروات اللي عندي. درت هنايا كما شفتوا قطعت مكعبات صغيرة بزاف الفلفله الحمراء، الا عندكم الوان نضيفوها. درت الجزر خيزو حتى هو حكيتو خلاص، حكيتو في الحكاكه الرقيقة. وعندي هنايا القرعة الخضراء حتى هي نفس الشيء حكيتها في الحكاكه رقيقه. درت هنايا واحد فلفله صغيرة. وواحد جزرة وواحد قرعه حتى هي صغيرة. صافي ونضيف هاد المكونات. بالنسبة راه كما شفتوا راني درت كلشي خضر، ما شحرت ما حتى شي حاجة كما تشوفوا. غادي نضيف هنايا علبة نتاع الطون. المهم اي حاجة توفرت لكم نضيفوها، الا كان عندكم la dinde الكفتة اي حاجة كانت عندكم. بالنسبة للكفته ولا la dinde ولا الدجاج طريفات صغيورين ضروري دوزوهم غير شوية في المقله، غير شوية تشحروا، ما تشحرومش نهائيا، غير يدوزوا شوية المقله وصافي وتضيفوهم. صافي وغادي نضيف واحد 60 غرام ديال الفرماج احمر كي تتشوفوا. امانه راني ضفت ليها هنايا شوية نص معلقه ديال سكينجبير، نسيت ما درتهاش لانني تنديرها فيه. راه هاد الاضافة تجي زوينة بسكينجبير، ضيفوه ما تندموش عليه. عاد تفكرتو وضفتو. صافي والخليط ديالنا كما شفتوا تيكون على هاد الحال هكايا، هاد القوام. وفي هاد الاثناء ان شاء الله صافي غادي نديرهم في هاد القوالب. خلاص القوالب تاع السيليكون، ودرت فيهم هاد ال papier ديال les cakes les madeleines. شعلت الفران باش يسخن، ضروري تسخنوا الفران مزيان. ممكن انكم ديروهم في البوش باش تسهلوا عليكم العملية. ان شاء الله بعد ما سكبتهم كاملين غادي نديرهم في الفرن. بعد ما الفرن سخنته مزيان وغادي نحضروه ونخليه معتدل الحرارة ونخليهم يطيبوا على مهل ان شاء الله. ان شاء الله غادي تكونوا مدمنين ديال هاد ال madeleines مالحين وساهلين ساهلين بزاف، غتنوضوا بالزربه ديروهم وتردوا عليا ان شاء الله.